لكن وين؟ لكن اذا رحت لوين؟ لوين بدنا نجيبك؟ بدنا نفرمك فرم. تعال تعال. بشار بشار. شاء الله سعد. صورت الجحيم؟ صورت بشار؟ يا بشار، لكن تعال يا حمار. لك والله رحت لوين بدنا نجيبك؟ كان جالس على اليوتيوب ومصور. ونزتك في كل انحاء سوريا. تعال تعال تعال. إيه انا صدفه شفتك هون. تعال جحش هذا، جحش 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 هذا بشار. يا بشار يا بشار. ان شاء الله اسد يهرب من سوريا. بشار الأسد يهرب من سوريا. الله أكبر. بشار تعال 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 يا بشار تعال. اي بشار يا بشار. صورت الجحش، صورته؟ بشار تعال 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 تعال. وينك؟ لا تنهزي. لكن اذا بتقول اخر شيء بدنا نجيبك، بدنا نجيبك وين ما رحت، وين ما رحت بدنا نجيبك. ركض ركض تعال تعال تعال. في الاخير بشار على هالشكل بدنا نمسكه وين ما رحت بدنا نجيبك. في النهاية وين رايح يعني؟ تفكر وين بدك تروح؟ بدنا نجيبك، بدنا نجيبك، بدنا نجيبك وين ما رحت. تعال تعال. وانا من زمان يعني من زمان. بشار لك بشارون، بشارون سوريا. والله الشعب والله كيف الجماهير، كيف الجماهير. هلا عم تهرب، تواجه تواجه روح. هلا على اليمن. ليش بدك تروح على ايران؟ هلا رايح على ايران، ها؟ لعند احبابه واسياده هونيك، لعند الخميني، لعند الخميني رايح، لعند الخميني رايح. بدنا نجيبك اذا بتروح وين ما كان. يا فشار سوريا، يا شارون سوريا، يا ابو المجازر، يا حيوان. طلع طلع. ايوه. انا رجع لك، رجع لك مرة ثانية.